السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا سميتي طه صبري، comic artist. قررت ندير واحد ال cours، يعني واحد الشرح، يعني نوعا ما يكون ما بسيط ما مفصل بزاف. يعني المهم، بلا ما نكثرو هضرة بزاف، ندخلو نيشان في الموضوع. نقدرو نبداو. هنا قيدت شنو غادي ندير. False، نبداو ندويو على ال interface، ندوزو لل tools، كاين Windows. نقدرو نزيدو واحد ال section اخرى ديال ال settings، ومن بعد كانت شي حاجة أخرى غنديرو لها شي part هي. المهم نبداو، بسم الله. كما كتشوفو عندي هنا في الشاشة، هادي ال interface اللي غادي تطلع لكم une fois كتدخلوا لل software. يعني كتكون واحد ال interface اللي تقدر ما تلبيش ديك الاحتياجات ديالك نتايا، يعني كتكون basique بزاف. ولكن اللي مزيان هو انه تقدر تكوستميزيها كما بغيتي. داكشي اللي غادي نعرفو دابا هو كيفاش تكوستميزي ال interface بالشكل اللي بغيتي نتا باش تناسبك. المهم، اول حاجه انا شنو كندير ملي كنفتح Clip Studio Paint المره الاولى كاع؟ كنبدا بال colors، نحيد هادي مثلا. انا غالبا تنخدم بهاد color wheel، كلشي تيخدم بها نيت. كاين ال color set، اللي كي ال color set هو هاد ال window هادي كدير فيها اي لون بغيتي، بحال شي محفظ ديال الالوان، يعني كتخلي فيها الالوان اللي كتخدم بيهم، وقت ما بغيتي ترجع لشي couleur ولا فهمتي، وقت ما بغيتي ترجع لشي لون كترجع ليه هنا نيشان عادي كتخدم به، كتوريك على. المهم هادشي غنخليوه حتى ال section ديال ال windows هي اللي غادي نهضرو عليها. Windows، يعني ال windows هما هادي window، هادي window. المهم كنحيدو هادي color set، ما غاديش تحتاجو هذا من دابا. يعني كاينين شي حوايج اللي تيكونو ثانويين، كاين شي حوايج تيكونو اساسيين كتخدم بهم بزاف. Color slider ما كنحتاجهاش انا و نتوما غادي تحتاجوها. Color mix غنحيدوها. هادشي كونو هاني، غندوي عليه كامل بالتفصيل في ال section الجاية. نحيدو المهم هادشي كامل. دابا خاصني نوريكم كيفاش تحطو ال window في بلاصتها اللي غادي تطلع لكم نتوما. هادي ولا اش ندير واحد القضية، علاش ما نشرحوش ال windows دابا، في نفس الوقت نهضرو على كيفاش تريقل ال interface ديالك. غادي نجي هنا window، workspace، ندير reset to default، هو غادي ال default. نهضر دابا على ال windows، وفي نفس الوقت الصراحة فكرة حسن هادي باش نربحو الوقت. هادي ال color wheel. ال color wheel، السيدة السادتي، هي اللي غادي تخدم بها بزاف في ال coloring، هي أكثر حاجة تخدم بها في ال coloring، وحتى في يعني حتى بلا coloring، يعني غتختار بين الكحال وال gris والبيض كنتي خدام مثلا شي حاجة بحال المانغا. كنظن ال color wheel فيها ما يتشرح، الصراحة بسيطة. هنا كاين كيعطوك اختيارات ديال جوج ديال الألوان، كاين اللون الأساسي بين لون secondaire، يعني تقدر دير جوج ألوان، تقدر تبدل بيناتهم. غالبا كنظن X في ال clavier كتبقى تبدل بيناتهم. شوف، كتبدل ب X. وكاين هادي اللي كتبان لك هنا، هي بحال نقول ال gomme، يعني كانت عندك واحد ال brush وخدام بواحد ال couleur من هادو، يعني فوق تورك على هاديك تولي لك ال brush كتخدم على شكل gomme، يعني فهمتي هاد القضية، كتابلي في ال brush، في lasso fill اللي غندوي عليها من بعد في ال tools. تقدر تغير الشكل ديال هاد ال color wheel من مربع لمثلث. انا ما تنخدمش بمثلث الصراحه. علاش؟ حيت كنحس بلي مربع هنا تعطيك واحد المساحه زايده في ال partie التحتانيه هنايا، في هاد ال partie بالضبط، يعني كيعطيك الوان كتر. المهم كيعطيك واحد المساحه كتر، تقدر تختار الوان بواحد ال range كبيره. خليو دي جانبا، ندوي دابا على ال color set. صراحة أنا ما كنفهمش فيهم كاملين، ولكن نقدر نفيدكم في أهم ال windows كاينين فيه. اللي ما عرفت ليهاش غادي نقلب ليها على الشرح ديالها ولا غادي نتجاوزها وصافي. هذه color set، هذه كما قلت لكم كتحتفظ بها ولا فيها بالالوان اللي بغيت تخدم بهم انت. مثلا عندك واحد ال projet، كاين طرق اخرين، يا اما كدير مثلا كتختار couleur مثلا هذا، كدير هنا clic هنايا في هاد البار الفوقانيه، كدير add drawing color، كتحط هنا وتبقى ترجع ليه وقت ما بغيتي. باش تحيدو كدير ليه delete. نفس الشيء هنا، كتورك على هاد add color، هذه هي، صافي، كتزيد عندك الالوان هنا بكل بساطه. تقدر تزيد color set واحدة اخرى، عندك هنا color sets، يعني color sets اللي من ديال ال software واجدين. تقدر دير add color set من هنايا، يعني من المتجر ديال Clip Studio Paint. المهم هادي دوينا عليها، غادي نحيدوها. راه ليا سيدي color slider، هادي كاينه حتى في فوتوشوب. هاديك تختار به الالوان عوض ما انك تبقى تختار من هاد المربع ديال الالوان واللي هو اللي داير به، كتختار من الالوان. ولكن الصراحه هادي شويه كتبان لي شويه معقده شويه، احسن لك تخدم بها. ال color mix هنا، نعم سيدي، نعم سيدتي، هي كتجيب واحد جوج ديال الالوان. مثلا غنجيبو مثلا هاد ال purple هذا، نخدم بقلم احسن ليا. مثلا عندك هاد اللون، هادي بحال كتخدم بحال ال palette ديال اللي كاينه في الرسم العادي، يعني رسم traditionnel painting. نجيبو مثلا هاد الحمر هذا، كتميكسيهم بحال كيفاش. خاصك ديرو فيه ال premier ال couleur الاول، يعني ماشي ال secondaire، الاول. صافي، كتميكسيهم بهاد الشكل هذا. هاهي كتجيب هاد ال blend هادي، كتميكسيهم بحال هكا، كتجيب picker وكتختار ال couleur اللي طلع لك بيناتهم. داك هو النتيجة تاع ال mix اللي درتي بكل بساطة. دوينا على هاديك، نحيدو. تقدر تزيد تكتشف فيها، مثلا عندك هنا واحد tools اخرين تقدر تكتشف فيهم، brush، ال blend، picker كاين. bon، حيد من هادي. راه لي سيدي color history. color history اخي كتخدم بحال شكل color set اللي دوينا عليها، كتحتفظ ديك بالالوان. ولكن هادي شنو كدير؟ هادي بحال نوري بحالاش. مثلا فاش كتكون خدام، مثلا اللي كيخدم شويه فوتوشوب، كاين ال history ديال l'action اللي كدير. مثلا درتي delete، merge، new layer، كتسجل عندك في واحد هاد ال partie هنايا، تقدر ترجع l'action اللي بغيتي باش دير بحال شكل ال undo، يعني contrôle Z. هنايا هادي بحال داك الشكل color history خاصة بالالوان. مثلا اختارينا هنا هاد اللون هذا، خدمنا به، غادي يطلع لك هنايا في شي بلاصة، يا اما لتحت يا اما الفوق، كنظن غالبا الفوق، وصافي وتبقى خدام به. الصراحة ما كنحتاجهاش بزاف. حيت علاش؟ انا فاش نكون خدام كنحط الالوان اللي كنخدم بهم، كنحطهم في الكانفاس، كنجيب brush ونحط الالوان كنبقى نبيكي، كتجيني اسرع، بطريقة اسرع. هادي ما عرفتش ديال الصراحة approximatif، مقدرش نقول لكم شي حاجة. غادي تاني نفس الشيء، ولكن ما غاديش يكونوا اساسيين بزاف. هادي brush size، brush size، brush size بكل بساطة باين هي brush size، يعني تبدل بين ال size ديال ال brush من هنايا. من عندي كنخدم ب سميتو اختصارات، بال shortcut، كنخدم بال shortcut. ال shortcut غادي نخليهم لك في شي بلايص هنايا، في partie هنايا، نزيدهم في المونتاج باش يبانو لك. Tool property، هادي بحال نقولو فاش كتخدم بشي tool، كتخدم بشي tool بحال هكا، عندك هنا ال tool، عندك ال properties ديالو، بحال هو الريكلاجات، المهم هما الريكلاجات ديالو، فهمتي، بكل بساطة. يعني عندك هنا مثلا خدمتي brush، طلع لك هنا opacity، density، مشي عايش بحال هكا. هي كاينة نيت هنايا، دوينا على هادي. هنا ال sub tool، غادي نختار واحد ال tool. دابا كل tool فيها واحد ال tools، بحال نقول هاد ال tools هادو اللي هنايا هما categories. مثلا ال brushes، كتفتح brushes كيطلعوا لك بزاف ديال ال brushes هنايا. تفتح مثلا lasso fill، طلع بزاف ديال ال tools اللي كيديروا خدمة كتشبه lasso fill، فهمتي؟ catégorie. مثلا عندك هنا lasso fill اللي كترسم بها بحال الشكل، دابا نوريكم من بعد. هنا كندوي على ال Windows. مثلا غندوزو لل tools، غنطبقو داكشي في كانفاس. شنو باقي لينا؟ هاد ال window راه معروفة ديالها ديال ال tools، يعني معليش الشرح. هاد ال window كاين هنا، كاين غير في النسخ الجداد، هي ديال لسه فيها شي حاجة بزاف، فيها غير ال size وال opacity ديال ال brush، كتعاون شوية. هاد ال tool هادي اللي هاد ال window، سمحوا لي، هاد ال window اللي كاين هنا، بلاتي، هاد ال window نعم سي فيها مثلا تيليشارجي شي حاجة من ال site ديال Clip Studio، غادي تطلع لك هنايا في ال window. هنا كاينين textures، materials، objects 3D، بزاف ديال الحوايج اللي تقدر تخدم بيهم، يعني كنتي تخدم بهم مثلا. المهم دوينا على هي. عندك السيدي ال tool ديال ال navigator. ال tool ديال ال navigator، الصراحة خاصنا نكونو فاتحين واحد كانفاس باش تفهموها مزيان. هاد ال navigator هادي تخدم بها بزاف. علاش؟ حيت فيها flip horizontal، يعني كتكون عندك الكانفاس تقدر تفليبيها بحال هكا، بحال شكل مراية، بحال الشكل هذا، باش تبان لك الرسمة كيفاش غتكون دايرة، فهمتي؟ صراحة خاصك تخدم بها بزاف، خصوصا فاش كتكون هاد سكيتش، وحتى فاش كتكون مثلا كتانكي، فاش كتكون كتانكي مثلا كدير التحبير، خاصك الكانفاس تلعب بها باش تجيك مقادة. كنتي مثلا انت gaucher اولا تخدم باليمنى، ما غاديش تبقى تعوج نتايا، خاصك دور كانفاس على، فهمتي، قياس ديالك انت، ماشي انت اللي غدور، انت اللي خاصك تدور الكانفاس. فيها سيدي zoom in و out، فيها ال rotation، فيها flip fit on screen، يعني فيها المهم كتنافيغي بها. Sub view، كتجيب مثلا référence من Pinterest ولا اي référence كان، كتحطو هنايا، كدير ليها drag drop، صافي، drag drop، ولا كتفتحو من هاد import هادي. هنا كدير ليه delete. هنا كتورك على هاد color picker، كتبقى تهز منو الوان. وركتي على space تقدر تنافيغي فيه. فيه تا zoom in و out، هنا كتبدل بين الريفيرنسات، بحال فيها واحد ال history ديال ال références. الصراحة واعرة، غتفيدك بزاف. Item bank خدمت بيه. Information تقدر تعرف بها واحد المعلومات على ال projet اللي انت خدام فيه. واهم حاجه، اهم حاجة تقدر تعرفها هي ال work time، هاهي كتماركا لك هنايا شحال ديال الوقت خدمتي في كل projet. Layer property حتى هي مهمة، هذيك خاصها تكون. مثلا غادي ندير واحد كانفاس حنا كاع نهنيو الوقت. عندك السيدي هنا ال layer، مثلا عندك واحد، المهم عندك هنا اي حاجة ياك، كتجي هنايا كدير لها اما بيسي بيت مثلا بال tools اللي كيخدمو بالمانغا بزاف، باش les zoomer نقول لك هادو راه ولاو tools دابا. هنا تقدر تبدل size ديال ال tools، بغيتيهم رقاق اولا غلاظ. كاين هادي الثاني ديال monochrome ولا gray. هادي شنو كتخدم؟ مثلا الا رجعتيها monochrome، بحال قول ليا غير كحل وبيض، صافي، كحل وبيض. ما كاين لا gris لا values لا شي حاجة، كاينة كحل ولا بيض. هادشي المهم تقدر تخدم بها شي لعيبات. كاين ال gray باش ترجع الكانفاس كامل gris، مفيهاش حس الالوان كاع. كاين stroke، تقدر دير stroke مثلا بالكحل ولا اي لون بيتي، تقدر تبدل ليه يعني ال thickness ديالو. وكاينة المهم كاين شي لعيبات بحال هادي ديال هو stroke ولكن blurry شوية. دوينا على هادي هي، حيدوها. Layers راه باين و يعني غالبية digital artist، ماشي علاش ما غالبية، كلهم خاصهم يكونوا عارفين شنو هو ال layer، كيفاش تيخدم. هنا كدير new layer، هنا new vector layer. ال vector layer هنا ماشي بحال ديال. Adobe Illustrator يعني هو راه raster، يعني فيه pixels، ولكن باش مزيان الا مثلا درتي لي scale، مثلا كبرتيه وبغيتي تعاود تصغرو او صغرتيه وتعاود تكبرو، ما كيتبيكسيليزاش، كيبقى يعني واخد داك بحال نقولو ال taille ديالو. هنا كاين group، ماشي مثلا عندك مثلا بزاف ديال ال layer ولا جوج، شحال ما بيكونوا، كدير لهم select كاملين، كدير لهم drag، دير لهم drop في group، كيوليو في group بوحدهم. هنا كاين ال mask. اش بالكم ندوي على هادشي دابا ولا نخليوه تدوز؟ حيت راه طلع علاش ندويو، ندوي لكم على ال Windows، صافي. المهم هادي راه layer بيننا. غادي animation seize، كيخدمو بال animators، كيخدمو animation شوية، ولكن هادي ما عمري خدمت بيها. layer styles كيخدمت بيها، هادي كاينة في النسخ الجداد، هادي مزيانة، كاينة حتى في Photoshop. هاديك كت align ليك، مثلا عندك objet في كانفاس بغيتي تجيبو الوسط، dead center، كتورك على هاد اللي كاين الوسط. بغيتي تجيبو مثلا في قناة بلا ما تبقى انت دير عليك ميزان، كتورك على وحدة من هادو. ماشي يعني شي حاجة اللي كتسهل لك الحياة ديالك. layer comps مكنخدمش بيها. history ربيع ديالاش، تقدر دير بها control Z ولا control alt Z، undo، redo. تقدر ترجع لشي اكشن مثلا، فهمتي، بكل بساطة. ال actions هي تقدر تفيدك الصراحة، كنتي مثلا كدير واحد ال task تبقى تعاود فيها بزاف، تقدر دير واحد الاكشن تريكوردي ليها اكشن ديالها. غنعلمكم كيفاش ديرو ليها من بعد. هادي ماشي دوينا عليها، صافي دوينا واقيلا على اغلب Windows ولا كاع ال Windows اللي غتخدم بهم في حياتك في Clip Studio Paint. دابا غادي ندوزو ندويو على، غادي نفتحو كانفاس، ندخلو في السخون، ندوي على ال tools، ندوي على ال tools بالتفصيل، فهمتي، ندوي عليهم بالتفصيل باش تشوف شنو مقيد هنايا. عندك c'est interface وال tools، دوينا عليهم. دابا غادي ندوي على كيفاش تكوستوميزي interface ديالك خاصة بك نتايا. بما اننا دوينا على شوية على ال Windows، ندوي على interface، كيفاش تكوستوميزي interface ديالك، ومن بعد ندوزو ندويو على ال tools. ولا تفكرت شي حاجة أخرى راه غادي ندويو عليها، مزيان. ولا نتوما عندكم شي حاجة بانت ليكم ما دويتش عليها، قولوها لينا وندويو عليها إن شاء الله.